الحين أدعو وراءكم للخطاب باللغة العربية الشيخ ساجد أشرف. الشيخ ساجد أشرف. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الحر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. أما بعد، رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الكرام ويا معشر الحاضرين، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قمت أمامكم أيها الإخوة الأعزاء أريد أن ألقي إلى حضراتكم حديثا كثيرا مقتضيا متوازيا أم مقتضى بختم نبوة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أيها المستمعون الكرام، كان الرسل يبعثون إلى أممهم خاصة، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: ولكل قوم هاد وبعث محمد صلى الله عليه وآله وسلم إلى الناس كافة، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال الله عز وجل في مقام آخر: وما أرسلناك إلا كافة للناس. وقال الله في مقام آخر: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وكانت بينات الرسل ومعجزاتهم تتجلى لمن يشاهدها أو يسمع عنها سماعا متواترا ممن شاهدها. وجعل الله بينة محمد صلى الله عليه وآله وسلم معجزته ومعجزته المصدقة لرسالته ثابتة ومتجددة إلى قيام الساعة، لتقوم بها الحجة على الناس. أيها الإخوة، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم هو خاتم الأنبياء والمرسلين، فلا نبي بعده. لذلك حفظ الله الدين الذي بعث به، وحفظ بيناته ومعجزاته المصدقة برسالته صلى الله عليه وآله وسلم. أيها المستمعون الكرام، أجمعت الأمة الإسلامية على أن رسول الله محمد خاتم النبيين لا نبي بعده، وكل من يدعي النبوة بعده إما كذاب ودجال وإما مجنون ومبخول. ففي هذه المسألة لم يختلف اثنان من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم من السلف والخلف، ولكن انشأت بعض الفرق من قبل الاستعمار الكافر والصليبيين المعاندين لأمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وصليبيين المعاندين لأمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وصليبيين المعاندين لأمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
والصليبيين المعاندين لأمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، كما أنه فعلا جاء بعض الأنبياء كما أنه فعلا جاء بعض الأنبياء بعدا كما أنه فعلا جاء بعض الأنبياء بعدا فيقولون إن رسول الله وخاتم النبي إن رسول الله ليس بخاتم النبيين، على معنى أنه لا نبي بعدا. فيقولون إن رسول الله ليس بخاتم النبيين على معنى أنه لا نبي بعدا، بل يمكن أن يكون بعده نبي وأنبياء إلى يوم القيامة، كما أنه فعل بعد جاء كما أنه فعل بعد كما أنه فعل جاء بعض الأنبياء بعدا كما أنه فعل جاء بعض الأنبياء بعدا كما أنه فعل جاء بعض الأنبياء بعدا يؤولون القرآن والحديث بتأويلات فاسدة كاسدة خبيثة، فنقول لهم أولا اختيار معنى الخاتم الأفضلية، وتركه معنى الآخرية، مخالف للقواعد العربية وأقوال المفسرين وإجماع الأمة والنصوص القرآنية والحديثية. فيقول مجد الدين الفيروزآبادي في القاموس المحيط: عاقبة كل شيء وآخرته كخاتمه وآخر القوم كالخاتم. ويقول ابن فارس في معجم مقاييس اللغة ختم وهو بلوغ آخر الشيء، والنبي خاتم الأنبياء والمرسلين لأنه آخرهم. أدعو الله سبحانه عز وجل أن يوفقنا لحفاظة ختم نبوة النبي صلى الله عليه وآله وسلم وبما يحب ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله.